الخير. و les couches راهما معلقين. وين على ضحك غيشدهم. les couches ديال من دوك les couches؟ با خدار كينشرهم، كيعاود يدير لهم، كيدير لهم الكليبات. كيقتصد عليا. كيقتصد عليك. ها؟ ها؟ شايف عندك المراة مدمرة مخربه ويبقى ينشر les couches، اعاده الاستعمال. زوينة هذه ديال الجر، تعاود يجر les couches. اعاده الاستعمال ديال les couches المشاهدين. انتم دابا الا شفتوا هكاك تقولوا باقي الدور مكشاش، والله العلي العظيم ما مكشاش، خصوصا الدراري الصغار ولادي. لا لا، بقى الدور يقول لك راجلك اللي مكشاش. ها؟ يقول لك راجلي ما كيشد les couches. لا، les couches. هي كدافع على باق الدور. انا ما كيحسبنيش راكم كتنشفوا les couches هكاك. كنشراهم هكا، شوف. والله الا زوينة هاك. هكا كان غيخلاو لنا داك الميكات ديال زمان. ها؟ كتعرفوا ولا هي كتعقلوا على داك الميكات ديال زمان شحال؟ هذوك هما اللي كانت لاله هذوك هما دريسه دارت حنا باش ولادها. ربينا ولادنا. ما درتها الوالدة عمتي دريسه لا les couches ولا والو. لا لا وليدي، عمر les couches ما شناه كي داير. كنشرقوا بيجامه وكنديروا ديك الميكا وكنسرولوا بها الوليدات، زعما باش تقول les couches ولا شي حاجة. وداك التسرويله ديال زمان دميكا راه فيها جوج طرق. كاينه الطريقة اللي كيديروا الخرقة على جوج هكايا وكيديروا وحده في الوسط وكيسرولوا الوليد ويردوا الثانية، وكاينه الطريقة الثانية كيديروا داك الخريقه على ثلاثة. على ثلاثة هكا هكا وكيجمعوا داك ميكا. وإلا حملتي هي الحبيبة وكنتي مرضعاها تاي شي جوج قرعات داتاي، ها واحد ساعتين كيبقاو السواقي. والله الا خصني نديهم في الثلاجة. لا لا لا، دريسه كضحك. لا لا لا، دريسه كضحك. على دابا كنفكروا واش نديروا شي فريشه باق الدور ولا. يلا فين غادي يا سميرة؟ دابا عنده غرض. دابا باق الدور شرا لنا الثلاجة الكوزينة اللي في الفوقي، وغادي نوريو للناس الثلاجة اللي عندنا هنا في الكوزينة التحتانيه باش يقولوا له يبدلها لنا. إيه، نشوفوا. راه باع البصله المشاهدين، راه باع البصله وشد 2,040,000 ريال، ياك؟ ها؟ شحال شد؟ مازال ما حلاش ذاك الفيديو. هو المهم راه دابا تفرجوا في الفيديو ديال البصله، راه البصله ب2,040,000 ريال. شالي الضوء، شالي الضوء، هذاك اللي حداك، اللي حداك هذاك، هاي داك. هاجي. دخلي المشاهدين هاد الكوزينة المرونة. كيف ضروري بلاد الكيف. ها؟ المشاهدين راسها كيحرقها، ما نفعت لا Doliprane لا بارونطال. هذا لاستيك، هذه الكورده. انتم هاد الفكرة ديال الثلاجة. هي انا دخلت دابا لقيت هاد لاستيك، ها انت، ها ها ها. لاستيك الكورده. هذه خلاص كورده. دابا باق الدور وليدي هاد الثلاجة. لا دابا انا دابا شنو خسر فيها؟ شنو خسر فيها؟ دابا اسمع، دابا شنو داير؟ دابا البلاستيك دايروا الباب التحتانيه. والكورده دايرة الباب الفوق. دابا علاش شنو وقع؟ شنو وقع دابا عندك؟ دابا الباب طيحها له عمران. وكيتحل. أييه. كتتعلق فيها. كيدخل لداخل عمران. كيدخل. الصف كامل وهو مدوز هو وجه ديال داخل في الثلاجة. وحق الله الا مصوراهم ديك التصاور ومخبعاهم لهم محشيين في انا الثلاجة. مش انا كنضحك على رقبتي، انا مش انا كنضحك وين كاع الكورده كاع هذا. راه حنا شرينا ثلاجه جديدة. لا لا، راني عارفه الثلاجة. ثلاجه جديدة وهذه ما بغاش يفرط فيها، هو معروف هذه الحاجة القديمة. ما كاينش داك النهار شنو دار لنا على داكشي د l'affaire اللي كنتو كتبيعوا. لا، اول حاجة عزيزه عليا وعنده حاجة عزيزه. يلاه جواج. واني كاع عز رزق يعزك، لازم الا عز واحد الحاجة. شادنا. شادكم. ايوا زعما شي نهار فرحنا الراجل لقاو جامع لنا التصبين. ها؟ عمتي دارت ليها. ها؟ انت خليتي المشاهدين كيعطيوني فين راه سميرة، شنو وقع سميرة، راه حنا غنديروها في مختفون. هادي داروني في مختفون. وانا بقيت ساكت. لا واه، لا واه. تنشوف شنو. ها؟ لا واه. ها؟ لا واه، لا واه. بارك الله فيكم. قولي للمشاهدين فين كنتي غايبة سميرة؟ توحشناك. السلام عليكم متتبعي، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله يا ربي الحبيب. شكرا انكم كتسولوا فيا، الله يكثر خيركم ولا يجازيكم بالخير. السبب علاش كنت تغيبت في الاول ديال السيمانة اللي فاتت، كان واحد السيد من العائلة ديالنا توفى لنا، هو راجل خالتي، وصراحة ما غاديش نقول هي راجل خالتي، راه كان واحد الاب ثاني لينا والعائلة كاملين. السيد زعما الله يرحمه ويوسع عليه. امين امين امين. الله يرحمه ويوسع عليه ويجعله من اهل الجنة يا رب. امين امين امين. سي محمد من اعظم خلق الله، واحد الراجل لا لا لا. صافي لا لا، فايت شتي. لا، فايت ما شفتوش مسكين، ما عرفت. واحد السيد، تنقول لك واحد السيد معتبر الله يرحمه ويوسع عليه. وليه برحمة الله يصبر وليداته، ولكن خلى الحمد لله خلى وليدات، خلى وليدات تبارك الله وما شاء الله عليهم. هي هذيك يا بنتي بلاصتنا، هذيك يا حبيبه موضعنا. الدار الكبيرة، واحد الانسان اللي كنا كندوزو عنده العطلات الصيف وما كيغضب منا، وكانت الدار كتعمر بالحفايد وولاد البنات وولاد الولاد، ما عمره ما غضب ولا تقلق من الروينه اللي كنديرو ولا داكشي اللي كنا كنديرو زعما في الدار بحال دارنا. وخليتي الناس تيعطيوني انا فين سميرة، غنديرو سميرة في مختفون. ها شحال سولوا فيك الناس، ها انتم مشاهدين، ها هي سميرة اللي كتسولوا عليها. وكنتمنى منكم كاملين انكم تدعوا معاه بالرحمة يا ربي، الله يرحمه ويجعله من اهل الجنة ويغفر لينا وليه يا ربي. كي قال يونس الحمد لله خلى وليدات متدينين متقي الله، لا بنات ولا ولاد، اللهم لك الحمد. بقى فينا بزاف حيت هذيك هي البلاصة الملاذ فين كنا كندوزو العطلة ديال 3 شهور ديالنا. كانت الدار الكبيرة اللي دخل كيعطيه بحال هكا باقي الدور، البصله، بطاطا، الفلفله، مطيشه. حتى هما ساكنين في العروبية بحال يعني. انا فاش جيت للدار د حماتي لقيت داك ال système اللي كان في الدار ديال خالتي هكاك، ديال راجل خالتي، كيعطينا الزيت البلدية، ندوزو العطلة كاملين ندردكو نغوتو، ما كانش مسكين كيقرر لا الكبير ولا الصغير ولا اللي عنده ولا اللي ما عندوش. خلى بلاصتو كبيرة وما كاينش اللي يعوضها شي حد بحالو في العائلة. الله يوليه برحمة كان الاب الثاني ديالنا كاملين، الله يرحمه ويغفر ليه ويغفر ليه النبي المسلمين يا ربي امين. داكشي علاش غبرت عليكم ودابا انا رجعت ان شاء الله يا ربي. على سلامتك، مرحبا بك. بارك الله فيك. وبعدا ما جيت نلقاك يونس جا غتصبين. مشيت مع المشاهدين ذاك النهار للكنازه، الله يقبل، حضرت للكنازه، مشيت انا والوالدة والوالد، وهي يعني بقات تمايا مع دوك الناس عزازين عليها وخليناها المهم على راحتها. وكانوا عندها شي امور اللي تسمى فاس كانت تقضيهم، وهي جات عاد جات اليوم. هي كانت كتجي مثلا بحال هكا، كتجي في العشية وترجع في الصباح. كانوا عندها شي وثائق كتجمعهم بحال كملتهم. هذا هو اللي كان السبب ديال الغياب ديال سميرة. مشاهدينا الكرام، وغادي غادي نرجعوا لكم ان شاء الله واحد الرجعة زوينة. ولا لا الدريسيه هي كتجي يوميا، كاين هما كتلقى معاها من تصور. والوالدة راه في مكنه عند ناديه. بصح وكنت كنغيب هاد اليومين هادي التالية، كنمشي كل نهار لفاس وكنرجع هاد اليومين ولا 3 ايام، وكتجي لاله الدريسيه كتقابل لي عمران وجود ديالها. لاله الدريسيه كنمارسوها بالوليدات بحال لا حبيبه ديالي، بحال كان هذوك حبيبه ديالي ترى الرضا، كان هذوك ولادي ربي يخليك الحبيب ديالي وغاليه. يلا دابا سميرة شنو كدير؟ الله يخليك. ايوا دابا كنجمعوا التصبين، ظلام علينا الحال. ظلام الحال. شوفوا بنات دابا كيجمعوا التصبين دابا. بنات دابا ها؟ قلت لهم بنات دابا كيجمعوا التصبين دابا حتى لدابا، خلاتها وفاء مسكينه. اييه وفاء اللي خلاتها. الله يشافيها مسكينه. هي اللي قالت لها حنا بنات، قالت لها عكوستها، ماشي عكوستها زعما غير عاودتها لنا هي نكتة. قالت لك شي وحده قالت لعكوستها دارت 12، قالت لها حنا الناس بكري كنفيقوا بكري، وجات العروسة قالت العكوزه وحنا بنات دابا كنفيقوا دابا حتى 12 النهار. شي واحد تيكلاكسوني. ها شي حتى يضرب كلاكسون قيله غير هذه اشراق جات. لا حامد. يلا اجي تعرضي لبنتك بعدا ياش.